اللي بالمنجل مات، واللي بالعصا مات، واللي بالرصاص مات، والحراسه داينها على برا. منهم هذاك محمد السعيد. محمد بلونيس تلقى اسلحة من عند الفرنسيين. رحت لميصالي، قلت جيت لعندك. ما حسيتيش باللي محمد بلونيس في الفترة الاخيرة 58 باللي ندم على اتفاقه مع الفرنسيين؟ جاني سي سليمان الله يرحمه في الجزائر من اقصاها الى اقصاها. حبوا يعطوك الجنسية الفرنسية. سي محمد مات. وصلنا لعين الحجل. شهدت مرة ولا 3 مرات ما هدانيش الحال. قريبا.